بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفيديو الهدف منه انه نبين ونشرح كيف نعمل user defined function في الماتلاب، وان شاء الله بيعطينا طريقة عملية لكتابة user defined function عن طريق مثال واقعي. المثال اللي بدنا نناقشه هو امامنا. هذا المثال بيقول a ball is thrown at an initial velocity of 50 meters per second from O. يعني لو اعتبرنا هذه نقطة O أو هذه نقطة O وأطلقنا هذه الكرة بهذا الشكل بسرعة أولية 50 متر بالثانية. طبعا السرعة راح تكون على طول خط التماس من هذه النقطة، هاي initial speed. Write a user-defined function that calculates the outputs, يعني the maximum height it reaches if the launch angle theta is changed from 15 to 75 degrees in steps of 15. كمان بدنا مش بس نجد الهايت، وكمان بدنا نجد الرينج، يعني بدنا نجد الماكسيمم هايت اللي هو من نقطة الإطلاق لعند ما نصل هون. كمان بدنا نشوف قديش الرينج هذا إذا غيرنا الزاوية. طبعا معنى ذلك إنه بدنا نحتفظ في السرعة الأولية تكون على طول دائما 50 متر بالثانية، بس بدنا نغير الزاوية زاوية الإطلاق من 15 إلى 75 in steps of 15، يعني أول واحدة 15 بعدين 30 بعدين 45 and so on. هذه الفورمولاز اللي احنا بدنا نستخدمها. ال H max 1 over 2G V squared sin squared theta، وال X max يعني ال X max طبعا هي الرينج، هذا الرينج ال X max. فصار عندنا يعني two formulas. One is for H maximum اللي هي 1 over 2G V squared sin squared theta، والثاني ال X maximum اللي هو الرينج is equal to V على G multiplied by sin theta cos theta. هذولا اللي بدنا نعملهم. خلينا الآن نروح على الماتلاب ونشوف كيف بدنا يعني نعمل هذه الفورمولاز. هذا الماتلاب، فتحنا الماتلاب، نيجي خلينا نعمل ماكسمايزيشن. لما تعمل الماتلاب تيجي على هذه السكرين، فبنحط نحط بلس هون، فبيعطيني new areas للسكريبت فايل. بس الأفضل شو نعمل؟ نروح على new، نضغط على الايكون على الشريط العلوي، نحط اليو ونحط فانكشن. يعني اضغط على فانكشن بيعطيك فانكشن. هذه الفانكشن زي تمبلت لفانكشن. لاحظ في أول كلمة زي ما كنا في الفيديو السابق، أول كلمة هي كلمة فانكشن. الأوتبوت arguments ممكن يكون 1 أو 2. في حالة اللي احنا في المثال اللي احنا بدنا نعمله في عنا الأوتبوت arguments شغلتين، ال H maximum وال X maximum. فأنا بدي أعمل highlight هذه وأحط H max X max. هذول الأوتبوت. لاحظ الأوتبوت بيكون بين أقواس يعني square brackets. الآن هذا التايتل للفانكشن اللي بدنا نسميه اسم الفانكشن. يعني خلينا نسميها خلينا نقول projectile 1 أو projectile 1. you could call it، خلينا نقول projectile. طبعا الانبوتس اللي بدنا نعمل الانبوتس هذول بدنا نحط الانبوتس حسب المعادله. خلينا نرجع للمعادله ونشوف شو الانبوتس. لاحظ الانبوتس في عندنا الفي والثيتا، وهنا كمان في ثيتا، وعندنا جي. الجي ثابته فبنحطها على اساس انها ثابته، بس الانبوتس هي الفي وثيتا. فنرجع للماتلاب هون ونحط الانبوتس هون على اساس انهم الانيشال فيلوسيتي والثيتا. طبعا ما راح تلقى ثيتا على الكيبورد، نحط A يعني انجل. فهذول الانبوت arguments. الان هذا الانتايتلد بتحط الكومنتس اللي انت بدك تحطها مشان تشرح ايش هذه الفانكشن. فبنحط مثلا this function
calculates the maximum height and range and maximum range, خلينا نقول maximum range of a ball thrown from a certain point. Right, that's it. You could add some more. بس هذول هم يعني هذه على اساس انه تكون كومنتس لنا لليوزر ما لهاش دخل في الفانكشن. الان بدنا نحط المعادلات. طبعا المعادلات اللي بدنا نحطها هي زي ما اخذنا في السؤال. هاي السؤال بنرجع للسؤال. ال h max is equal 1 over 2g v squared sin squared theta. هذا بدنا نحط هذه المعادله في يعني نحطها في هون. فلو حطيت هون h max او خلينا انا يعني انا عملت وحده قبل. خلينا الان نروح ناخذ الفورمولا اللي انا عملتها. هاي ال h max. اول شيء بدنا نحط الجي is equal 9.81. هاي الجي بننقلها. طبعا انت تقدر تكتبها. هاي الجي بنحط الجي ونحط نحط الفورمولاز حسب ما احنا حاطينه. ونحط الفورمولاز. لاحظ حطينا الجي is equal 9.81. بتقدر تحط طبعا هنا comments وتقول gravitational acceleration in meters per second squared. وال h max حسب المعادلة اللي احنا قبل شوي شفناها. هذه المعادلة خلينا بس نقلل. هذه المعادلة ال h max لاحظ هون is equal 1 over 2g. أي 1 over 2g مضروبة في ال v squared sin squared theta. بس لاحظ استخدامنا للدوت times v dot squared dot time sin sin squared theta. انتبه للدوت اوبريتور. يعني الدوت اوبريتور بفيد وما بضر. يعني لو حطيته وما لوش لزوم ما راح يضر المعادله. لكن اذا ما حطيته وكانت القيم اللي انت اعطيتها ل V او ل A قيم متعدده ففي هذه الحاله بصير عندنا مشكله. لانه بيكون الفانكشن اللي عملناها بس للسنجل فاليو. فالدوت اوبريتور دائما بتكون الدوت بعدين بيتبعها الماثماتيكال اوبريشن اللي هي تايمز او ديفايد او باور وات ايفر. لازم نحط الدوت. فهذه الاتش ماكسيمم حسب ما اخذنا في السؤال. والاكس ماكسيمم طبعا نفس الشيء. هاي الاكس ماكسيمم 2 over g 2v over g sin theta cosine theta. هي 2 over g مضروبة في v مضروبة في sin theta cosine theta حسب ما المعادلة اللي أعطتني. وهذه end. هذه هي الفانكشن. الآن خلصنا الفانكشن هذه فبنعمل saving لهذه الفانكشن. طيب هذه الفانكشن كيف نعملها saving؟ لاحظ هنا الاسم هذا لازم يكون هو الاسم اللي بعمل saving as. فبحط save بحط save as وبحط لي اياه في الدايركتوري اللي انا بدي اياها. انا عندي دايركتوري اسمها ماتلاب فبدي احطها في الماتلاب. بس لاحظ لما حطيت save as هو ما اعطاني اوبشن. اعطاني البروجكتايل اللي هي الكلمه اللي انا حطيتها بعد اشاره الايكوال. يعني لاحظ هنا اشاره الايكوال. هنا اشاره الايكوال حطالي اعطيت هنا الاسم projectile فهو اعطاني projectile على طول. يعني فانت بس عليك بس انك تكبس yes او save. فاعمل لي saving للprojectile. ولاحظ الاسم هون بين على راس الفانكشن اللي احنا عملناها. هذه صارت فانكشن مش سكريبت فايل لانه بدايتها كلمه فانكشن. فانا هذه الفانكشن الان عملتها في الماتلاب. لو بدي الان استخدمها بدي اروح على
إما سكريبت فايل ثاني أو عن طريق الكوماند ويندو. إحنا بدنا نستخدم الكوماند ويندو مشان أسرع، يعني نعمل عمليات الماتلاب كوماندز بيعطيني immediate results. فخلينا الآن ندخل على الكوماند ويندو. وزي ما قلنا يعني القيم اللي احنا بدنا نحطها الانبوت فاليوز هي الفي والاي. الفي طبعا كنا is equal 50 meters per second، فبدناش نغيرها، فبنحط مثلا في initial. هذه الفي اللي انا بدي احطها هون ما لهاش دخل في هذه الفي، يعني ممكن احط في اي، بس انا بدي استخدم في is equal 50. هاي 50 meters per second، حطينا هاي v is equal 50. وحطينا ال A الانجل طبعا بدنا نعملها على اساس انها array بدها تبدا من 15 ل 75، فحط 15 colon 15 steps colon ال 75. فهذه تعطيني القيم للانجلز، يعني عده قيم للانجلز من 15 ل 75. لو ما حطش سيمي كولون بيعطيني القيم اللي هي 15 و 30 45 60 75. هاي قيم الاي وجدناها. الان شو بدنا نعمل؟ بدنا نعمل كول للفانكشن. نعمل كول للفانكشن. لاحظ انت عندنا هنا two outputs اللي هي الماكسيمم هايت والماكسيمم رينج. فخلينا نحط هنا نفس الشيء، احط الاوتبوتس على اساس انه رينج الهايت بدي احط كابيتال H، مثلا كابيتال H و X، او رينج خلينا نحط رينج الار for رينج اي X و R. لاحظ هذول الرموز ما لهاش دخل في الرموز اللي انا استخدمته هون، لانه هذول بنسميهم local variables. اللي انا بحطه هون هو مكافئ لهذول بس ما لوش دخل، يعني هذول بنسميهم global variables، بامكاني استخدمهم في في البرنامج في اي مكان في البرنامج، بس هذول القيم الرموز هذه بس خاص في الفانكشن اللي انا كتبتها. هذول global وهذول local. طيب ال H, R equals. الآن بستخدم الاسم اللي أنا حطيته، هذا الاسم الفانكشن. فبحط هنا اسم الفانكشن، وبحط بين الأقواس القيم اللي أنا حطيتها للإنبوت. الإنبوت حطيت VNA، فبحط لأني حطيت قيم للVNA الآن فيها أرقام، فبحط V, A وبنسكر الأقواس. وخلينا نشوف شو بيعطيني ال H وال R. لاحظ هنا أعطاني قيم لل H وال R. هاي قيم ال H is equal لكل قيمة لثيتا أعطاني قيمة ل H. طبعا لاحظ إنه القيم ل H عمالها بتزيد، لأنه كل ما زادت الزاوية بتزيد الارتفاع. هذه قيم ال H. قيم ال R range on the meantime ما بتتفاعل هكذا، يعني الرينج بزيد في بداية الأمر لكن بعدين بصير ينقص، يعني كل ما زادت الزاوية لعند 45 بيوقف عن الزيادة وبعدين بصير ينزل حتى يرجع إلى يعني الرينج الآخر. فبصير الرينج يعني يعني يكبر وبعدين بصير ينقص حسب الزاوية. 45 هي الماكسيمم رينج اللي احنا نقدر نحطه. طيب هل هذه عدد العناصر في H؟ يعني عدد عناصر H يساوي عدد عناصر R؟ الجواب صح، لأنه احنا منا حسب قيم ثيتا، وبإمكاني الآن أحط بلوت لهذه القيم. لو حطيت بلوت مثلا A لا H، وبعدين حطيت A X أو R، سوري R اللي هي range، يعني بدي أحط أعمل بلوت للأنجل مع الهايت والأنجل مع الرينج على نفس يعني الجراف. هاي الجراف اللي أعطاني إياهم. هذه قيم ال A هي من 15، بدينا من 15 لتقريبا 75. هذه تغيرات
ال H، وهي التغيرات اللي بتتغير فيها الرينج. لاحظ الرينج بيصل لأقصى ارتفاع بعد أقصى قيمة وبعدين بينزل حسب الزاوية. فهذه التغيرات. فالآن أنا كان عندي عملت فانكشن built in function استخدمت اليوزر ديفايند فانكشن في عمل برنامج ولو كان عبارة عن كودز، فعمل برنامج، وهذا البرنامج عملت كولين للفانكشن. بإمكاني كل اللي عملته هنا في الكوماند ويندو أحطه في سكريبت فايل، يعني بقدر أحط كل هذه الأمور هنا في سكريبت فايل وأكتب برنامج واستخدم البروجكت فايل كأنه built in function، كأنها ساين أو كوساين. كل اللي بدي إياه إني أستخدم هذه الاسم وأحط في داخل الأكواس اللي بنسميها argument، هذه أحط قيم ل V وقيم ل A حسب ما هو مطلوب، بيعطيني القيمتين اللي هي الأوتبوت ال H maximum وال X maximum. أرجو إنه هذا المثال وضح كيفية عمل الفانكشن، وأتمنى لكم وقتا طيبا. السلام عليكم.